ويلكم باك تو ماي شانل. وللجداد اهلا وسهلا فيكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل عشان يوصلكم كل فيديوهات الجداد. كثير في من الناس بيعانوا من عسر الهضم او امتداد مريئي او بصير معهم حرقه او بصير معهم نفخه او مشاكل القولون ان جنرال. وكثير في عنا تبس اليوم راح تساعدكم سواء بالاكل او ممارسات ممكن تسووها يوميا بتساعدكم كثير كيف انتم تريحوا حالكم وتريحوا من عمليات الهضم تصير بشكل سهل وسلس بطريقه اكثر. أول نصيحة لكم اليوم إنكم لازم تمضغوا الأكل كتير منيح، لأنه أول عملية تكسير وامتصاص للأكل بتصير في الفم، خصوصا إذا إحنا استهلكنا أي شيء من النشويات. النشويات بتتكسر وببلش امتصاصها بالفم لأنه في عنا إنزيمات كتير موجودة بالتم أول ما إحنا ناكل الأكل، فكل ما مضغنا أكتر وكل ما حفزنا الإنزيمات إنها تتحرك أكتر وتستغل هذا الموضوع وتفكك الأكل، فبصير في عنا عملية الهضم بس توصل للمعدة والأمعاء بكفاءة كتير أكتر. نصيحتي الثانية لكم إنكم تاكلوا وجبات صغيرة ومتفرقة. كثير من الناس اللي عندهم مشاكل بالقولون او بالهضم ان جنرال، كل ما اكلوا عدد وجبات اكثر وكانت هذه عدد الوجبات الصغيره، كل ما اعطوا فرصه لامعائهم ولمعدتهم ان هي تفرز الانزيمات المساعده والمشجعه للهضم بكفاءه اكثر، وبنفس الوقت بتتم هذه بعمليه سلسة أكثر ومريحة لمعنا بطريقة أفضل. بدي أحكي لكم عن أفضل 6 أغذية لازم تاخدوها كل يوم لكل من الأشخاص اللي بيعانوا عسر الهضم أو أي شيء مشاكل بأمعائهم. أول نوع غذاء بنصحكم إنكم تاخذوه يوميا هو البون بروث أو شوربة العظام. كثير بنسمع خصوصا هلا بالشتاء إنه اشربوا شوربة عظام واشربوا شوربة خضار أو شوربة دجاج، فما بالكم لما تكون البيس تبعها والأساس تبعها يكون من مرقة العظام. مرقة العظام غنية كثير بالكولاجين، والتبطين الرئيسي لمعدتنا وأمعائنا هي الكولاجين، فكل ما أكلنا واستهلكنا يوميا كولاجين كل ما هذا الكولاجين بطل أمعائنا معدتنا أكثر، فصار في عنا سهولة بالهضم أكثر وصار في تكسير للأكل بكفاءة كتير أفضل. نصيحتي الثانية لكم بدكم تستهلكوا الغذاء اليومي اللي هو البروبايوتكس أو الخمائر الطبيعية. بتقدروا ترجعوا للفيديو تبعي على الانستغرام، حكيت مفصلا عن البروبايوتكس. فائدة البروبايوتكس لأنه إحنا خلال السنين صار في عنا نمو كتير للبكتيريا الضارة بأجسامنا وخصوصا بالأمعاء تبعتنا، فلما نستهلك إحنا كل يوم مصادر للبروبايوتكس أو الخمائر الطبيعية بتدفش هاي البكتيريا الضارة وبتحل محلها وبتحمي وبتحفز الإنزيمات المفيدة عشان تهضم الأكل بكفاءة أكثر. ومن أهم الأشياء البروبايوتكس أو مصادر البروبايوتكس هو حليب جوز الهند، إذا متوفر عندنا لبن جوز الهند، وهي إشي مكبوس، أي إشي مخمر أو فرمنتد زي المخللات، هذه كلها بتكون الخضرة لما كل ما كانت مخمرة أكثر كل ما فيها عليه نسبة الخمائر الطبيعية بشكل كتير أكبر. المصدر كمان للبروبايوتكس نقدر نشتريها بكل سهوله من الصيدليه. بدكم ديروا بالكم لما تشتروا من الصيدليه اقل عدد للبروبايوتكس اللي نشتري من الصيدليه تكون 25 بليون، لانه كل ما كان العدد اكثر كل ما كانت كفاءته وكل ما كان استخدامنا له كثير افضل. النوع الغذائي الثالث اللي بنصحكم فيه اللي هم السبايسز والهربس، البهارات الطبيعيه والاعشاب. من اهمها الزنجبيل. الزنجبيل لو شو ما حكينا عنه قديش هو فوائده، من اهمه لعسر الهضم والمشاكل الهضميه انه هو مقاوم للالتهابات. فالزنجبيل بنقدر نغليه، بنقدر نشربه، نزيده على القهوه، نزيده على الشاي، نقدر نعمله مع حليب جوز الهند. استعمالات كثير عديده للزنجبيل وكثير بقوي من مناعه الجهاز الهضمي وبنفس الوقت بقلل كثير من الالتهابات. النوع الثاني اللي هو البيبرمنت، النعناع، نقدر نجيب تي باكس بيبرمنت بيساعد كثير انه يسهل من عمليات الهضم. نوع السبايسز الثالث اللي هو الهيل متوفر كثير بالوطن العربي وكلياتنا بنحبه اكيد مع القهوه العربيه، فممكن نضيفه للقهوه، ممكن نضيفه للشاي ونستمتع بكل فوائده علشان يقلل من كل اعراض عسر الهضم. نوع الاكل الرابع اللي هو اي شيء منتجات جوز الهند وخصوصا زيت جوز الهند، وانا عملت فيديو خصوصي عن زيت جوز الهند تقدروا ترجعوا له وتسمعوا له بالضبط بالتفصيل. زيت جوز الهند من فوائده عشان امعائنا ومعدتنا اللي هو انتي مايكروبيال اللي هو مضاد للميكروبات، بقوي مناعه الجهاز الهضمي كثير. او ممكن نستهلك كمان حليب جوز الهند. وحليب جوز الهند لما نحكي حليب جوز الهند مش الموجود بالكاند اللي هو الحليب المبستر العادي، بس معمول من جوز الهند مستخرج من جوز الهند مش الحليب العادي. بليز ارجعوا للفيديو تبع حليب جوز الهند او لزيت جوز الهند عشان تاخذوا كل الفوائد المضادة للبكتيريا. نوع الغذاء الخامس اللي هم نستهلك فواكه. الفواكه طبعا نعرف انها هي بتم تكسيرها بامعائنا، وفي انواع فواكه صعبة التكسير وفي انواع فواكه سهلة التكسير. فللاشخاص اللي ممكن هم يعانوا من مشاكل بالهضم انا بنصحهم انهم ياخذوا انواع فواكه تكسيرها كثير سهل، واهمها اي شيء من البيريز والنجاص. هدول كتير سهل الهضم تبعهم، السكر تبعهم كتير قليل وما بيعمل انسولين سبايكس وبنفس الوقت مريحين كتير لمعدتنا وامعائنا وما بتشكل لنا اي مشاكل صحيه. النقطه السادسه او الغذاء السادس اللي هي الخضره، بس تكون مطبوخه كتير منيح. احنا كتير بنستعمل طنجره الضغط على نار هاديه وبنفس الوقت تكون على مده طويله.
كل ما احنا طبخنا الاكل والخضار ان سبيسيفيك على نار هاديه ولمده طويله، كل ما كسرنا الفايبرز والالياف تبعتها، كل ما كانت اسهل على هضمها وتكسيرها بامعائنا. فممكن يعني نعمل السبانخ، ممكن نعمل الملوخيه، ممكن نعمل الزهره، ممكن نعمل الكوسه، وكثير البامكن القرع من انواع الخضار اللي كثير مفيده للامعاء. بنقدر نعملها شوربه، او بنقدر نسلقها سلق، او بنقدر نطبخها طبيخ، ممكن تكون مع لحمه او ممكن تكون مع دجاج حسب الطبخه انتم بتناسبكم. هدول من الخضار اللي تكسيرها كثير سهل باجسامنا، كل ما احنا طبخناها اكثر. فما نستهلك الخضار النيه، كل ما كانت مطبوخه لفتره اطول كل ما كان التاثير على معنا كثير اسهل والين، وما عرضتنا لاي نوع من انواع عسر الهضم. هيك بكون شوي غطيت لكم ايش اهم السلوكيات وبعض اهم الاغذيه اللي ممكن تساعدكم بمشاكل الهضميه تبعتكم. ما ترجعوا لكل الفيديوهات اللي ذكرتها بهذا الفيديو، وتابعوني بالفيديو الجاي. سلام.